ليس الذيب سراج الذيب قصر زبون الطائرة تعدم فيه من شاطفة البلد والأجانب من شان جيران يحبون راعيه دائمهم عنده حصان الأطاليب الشهم أبو عامر عسى الله يهنيه لقصر العامل على العز والطيب الله من خيره يزيده ويعطيه ويكفيه شطر العيون المعاطيب نسيب يوافي أقدره وأغنيه وافخر بذكر عبد للأصاحيب عزيز نفس الطيبات المجانين مصيون من كل العذاريب والعيب من صغر سنه والوفا من مباديه الظن فيه يصيب ما يمكن يخيب حرم يبشر بالعشاء ملهقة فيه صرايده تدمي عطيب المضاريب ابوه شيخ كاملات المعاليه فالطيب ما يلحق شك ولا ريب ابوه من حاضره يشهد الماضيه انت في الماضي الفعله تجاريب ابوه عامر بالمراجل وصيه فعل العلوم الغانمة والتراحيب من لابتن تاريخهم معترف فيه أهل الكرم وأهل الوفاء والمواجيب ينصاه من يقاسي الوقت حاديه المفتحين الحين فوق المعاصيب في وادي جعل المخايير تسقيه وادي القروم مكمل ينام الطاليب هو وادي الهدار يا جاهل فيه ينصاه من يبغى كرام المعازيب وميرهم والنعم مانيب ناسيه وريث مجد وفخر ما هي بكاذيب حفيد بن نمشان باسمه نسميه مطرب حليف الجود شوق الرعابيب له مكس الهدار من فضل واليه ورث الجدود اهل السيوف المحاديب والعذر يا سامع كلامي وقاليه ورجع العفو ورضاك يا عالم الغيب.